بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد، وصفه ديال اون بات او عجينه اللي كما كنقولوا باسبارتو. ممكن ديروا بها بزاف د الحوايج، ممكن بعدا ديروا بها جميع انواع المملحات، كذلك الفطائر. الكرز ديالنا المغربي يعني اون بات اللي زوينه بزاف ومقادير ديالها بسيطه وطريقه التحضير ولا اسهل. نبداو على بركه الله. كنحتاجوا اول حاجه الحليب دافي، يكون كاس ديال الحليب، كاس العنبه ديال الحليب دافي هو الاول كنديروه. كنزيدوا عليه نص كاس ديال الزيت، كنزيدوا عليه 2 معالق كبار ديال الخميره ديال الخبز، الخميره اللي كتكون بحال هكا، ومعلقه صغيره مع مرش ديال السكر وشويه ديال الملح، كلهم كنزيدوهم. كنخلطوا هاد الاشياء مع بعضياتهم. وكنزيدوا عليهم بياض ديال البيض، 2 بياض ديال البيض، غير البياض فقط، وكنحتفظوا بالصفر باش نزوقوا به الفطائر اولا باش نعطيوهم ديك لا كولور ذهبيه. يعني غنديروا غير الصفر ديال البيض ونحتفظوا بالصفر هنا. من بعد ما خلطنا هاد المسائل مع بعضياتهم، احتفظنا هنا بالصفر ديال البيض بوحدو، صافي كنخلطوا هادشي مزيان، نطربوا باش ما يبقاش البيض ديال البيض مجموع مع بعضياتو. ونزيدوا عليه كاس ديال الطحين، نخلطوا باش ما يبقاوش لينا هاد الحبيبات ديال الطحين. من بعد ما خلطنا مزيان وكاع دوك الحبيبات ديال الطحين ما بقاوش، يعني كلشي ولا خليط يعني متجانس، غادي نحتفظوا به واحد المده ديال 10 ديال الدقائق، نغطيوه بشي طبسيل، نحتفظوا به لمده ديال 10 ديال الدقائق، ومن بعد نرجعوا ونقول لكم شنو غادي نديروا. من بعد ما دازت 10 دقائق على باش خلينا ان الخليط ديالنا يرتاح شي شويه، غادي نبقاو نزيدوا الدقيق تدريجيا حتى تكون لينا عجينه، ما ندلكوها ما حتى شي حاجه. انتم غتشوفوا معايا الطريقه. من بعد ملي غادي تجمع لينا، غادي نبقى نخدم دابا بيدي حيت جمعات. جمعت لينا العجينه ديالنا، ما تدلكوها ما حتى شي حاجه، غير تجمع لكم تكون بحال هكا، ما تكثروش ليها بزاف الطحين، عينكم ميزانكم على حسب كل طحين، حيت كاين اللي كيشرب كاين اللي ما كيشربش. تكون بحال هكا يعني هشيشه شي شويه ومجموعه، ما تقصحوهاش بزاف. صافي غادي نخليوها ترتاح. الا كان الجو سخون فنص ساعه كافيه ليها، الا كان الجو بارد من الافضل تخليوها 1 ساعه حتى ينتفخ، حتى يضاعف الحجم ديالها. ورجعوا ليها نوريكم الاشكال اللي ممكن نخرجوا منها. بالنسبه لي هنايا طلقت العجينه بالمدلك، كيكون السمك ديالها كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا، ما كيكونش غليظ، يعني ديروه شي شويه رقيق باش ما تجيكمش العجينه غالبه. صافي غادي نبدا نقطع. غادي ندير نوريكم واحد الشكل اللي كنديرو انا ديما. دابا كل فطيره البنات غادي تاخذ مربع. دابا غادي نبدا نشكل في الفطيره الاولى. غنقطع فقط هاد هكا وهكا، ونخلي هذه ملاصقه معاهم. داكوغ كما كتشوفوني غنقطع فقط هكا وهكا.
فيهم كاملين حتى للنص وهكا. كذلك هذه حتى للنص ونخليها مشدوده وندير هكا، وهذه كذلك هكا ونجي هكا ونخليها مشدوده ونقطع. بالنسبه لهادو غادي نقطعوهم نقطعهم بحال هكا، بحال الشكل اللي غنصايبو الشباكيه بحال هكا. هذا الشكل غنوريكم غير شكل من الاشكال ديال الزين. فوالا كذلك هنا نفس الشيء هنايا. يعني غنصايب هاد الشكل هذا فيهم كاملين بربعه ورجع لكم. اللي انا صايبت هذه الحشوه ديالي غدرت الكفته والبصله، ممكن تضيفوا عليها الزيتون، ممكن ديروا اي حشوه بغيتو. دابا غادي ندوزو لطريقه التحضير. ممكن انا ناخذ كل وحده غادي نديرو فيها واحد الكميه ديال الحشوه ديالنا على هذا الشكل هذا، ومن بعد غادي نديرو فرماج هذا ديال الساندويتش. فوق منها ممكن ديروا فرماج حمر، ممكن ديروا اي حاجه لكم اختيار. انا درت بحال هكا صافي. من بعد غادي منين درت الفرماج حمر البنات فوق، منين درت الفرماج حمر فوق من الحشوه ديالي غادي نجيبها هنايا فوق منها. نحاول انني نلصقها، نجبدها باش نلصق الجناب عليها. انا فقط عطيتكم فكره ديال شكل من اشكال الفطائر. ممكن انكم ديروا فقط كويرات وتعمروهم لداخل، ممكن ديروا اي شكل بغيتو، نتوما حرات في الابداع ديالكم. انا بالنسبه لي غادي ندير هذا الشكل وغادي نبقى نخالف، نبقى ندير هذه ونخالف معاها هذه بهذا الشكل هذا، ندير هذه هكا ونخالف معاها هذه، وميم طون راني كنسدهم في التحت. نجيب تاني هذه ونخالف معاها هذه، وهكا غنبقى مستمره حتى يكمل الشكل النهائي الفطيره ديالنا ونرجع لكم. متقولش لي يا بنت. كيجي هذا هو الشكل ديال الفطيره ديالنا. كنحاولوا اننا كما قلت لكم نتكيوهم هكا بشي فرشيطه اولا سبع ديالنا اولا موس، المهم غير باش نتاكدوا انهم ما يتحلوش لينا وهما كيطيبوا في الفران. صافي غنستمر على هذا الحال هذا، ومنين نسالي غادي نرجع لكم. وشكل اخر ديال نوريكم البنات شكل اخر ديال الفطائر زعما كيجي اسهل من الاول، ولكن حتى هو المنظر ديالو رائع. كنطلقت لاباط بالمدلك حتى هي نفس السمك، كتكون غير شي شويه زايده عليها بهاد السمك هذا، واحد 3 ملم ولا المهم نتوما عندكم ميزانكم. كنقطعوا الدوائر بهاد الزلافه هذه، اي زلافه متوفره عندكم. كديروا الحشو نبداو بهذه، كديروا الحشو في الوسط ديال الدائره ديالكم، كتوزعوها عليه كامله. وحتى هي كنديروا عليها الفرماج.
كنرفدو دائره اخرى من اللي قطعنا وكنحطوها من فوق من الدائره، كنجبدوها باش نتكيوهم بالفرشاطه يتلاصقوا مع بعضياتهم على هذا الشكل. نديرها في الطحين باش ما تلصقش ليا. من بعد ملي كتشوفوا بلاتي نجيبها لكم باش تشوفوها، من بعد ملي درت وحده على وحده وتكيتهم، شنو كندير؟ نقطع بحال هكا، ما كنوصلش النص، وكذلك من هاد الجهه، هاد الجهه كذلك كنخلي ديما هما كنخليهم متصلين في الوسط. هاد الجهه بحال كنصايب واحد الوريضه، ومن بعد كنقلبهم. انا غادي نحاول انني نديها اللاطه ديالنا في الوسط، الشكل ديالي في اللاطه ديالي باش ملي نلويها ما تخسرش ليا منين نجي ندير. دونك اش غادي ندير؟ غادي نلوي كل شكل بحال هكا، على هذا الشكل هذا. كنجمع كل وحده مع الاخرى بحال هكا باش ما يتحلوش لينا في الطياب. بقات لي هذه ما طويتهاش. وصافي كيكون هذا هو الشكل الثاني. وصافي كيكون هذا هو الشكل الثاني ديالنا البنات. دابا غنكمل على هذا الحال وغندخل كلشي الفران ومن بعد نرجع لكم. صافي ساليت من الاشكال، درت كما كتشوفوا هاد الاشكال اللي هما كيجي شكلهم زوين. هادو خلاص راه كلشي كيعرفهم، غير كطوي وحده على وحده وتكيهم بالفرشيطه. ما ديوش على دي درتها طويله حيت هذه هي البلاصه اللي بقات ليا في اللاطه وبغيت ندخل كلشي دقه واحده، دونك درتها اون فونكسيون د البلاصه اللي بقات. وصافي دهنتهم بالبيض اللي خليت صفار البيض اللي خليت قبيله، غير هوزت عليه شويه ديال الصوجه باش تحيد منه ديك الزفوريه. الا ما عندكم صوجه ممكن تضيفوا الخل اولا الحامض. صافي غندخلوهم على درجه حراره 200 اولا 250 المده ما كتراوح ما بين 15 حتى ل 20 دقيقه. ردوا معاها البال حيت كطيب دغيا دغيا، غير وشعلوا عليها من الفوق ومن التحت وردوا معاها البال. ومنين يسالي منين طيب ليا شي غنرجع لكم. كيجيو على هذا الشكل، هذا الشكل الاول وهذا الشكل الثاني وهذا الشكل الثالث العادي اللي شوصون العاديين. رافقتهم بسلاطه ديال لي بات ومعليه سوطون، شويه الموتزاريلا، شويه بلوتو ديال الكاشير والفرomage روج. وصافي نتمنى من انكم هذا الفيديو تكون عجبتكم. الا كنتي اول مره غتشوف الفيديو ديالي نتمنى منك تابونا، دير لايك، نتمنى منكم تابونا وتفعلوا الجرس وتخليوا لي لايك الا عجبتكم الفيديو، وتبارطاجيوها مع صحابكم والعائله ديالكم. ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجايه. ما تنساوش تابوناو في انستغرام، غنخليه لكم في صندوق الوصف. السلام عليكم.